مسلق على قمة الجبل تبعثر الحياة أيامها فوقي، السماء غطائي والأرض مهدي سريري. تأمل أقواسي عارية مهجورة، وهبت نفسي طويلا أما الآن ها أنا وحيد. أهناك من يصغي لأنيني، لصراخي، لكلماتي؟ أين نصيبي؟ أين مكاني في السماء؟ في الفجر حينما تبزغ الشمس أستيقظ لأستقبل أحلامي ومخاوفي ولأجدد الأمل. خلسة أترصد الأفق، أطلق العنان لنفسي، أتدلى، أمشي، أتسلل، أدخل وأرتفع، أتعقب تلك الأشباح القابعة هنا وهناك. أنا شيء، أي شيء، نصف شيء، أنا مزدوج شيئين. أنا هو كل ما تركت ورائي، أنا كل ما أملك في ذاتي، أنا هنا، أنا الآن. أبسط ذراعي كي ألمس تلك السحب المتحركة المتحولة، أسود، أزرق، داكن، وردي، برتقالي، بنفسجي، أبيض. أحدق في مجرى الوقت وأتلقف الأحاسيس. الوقت ليس مسألة قسط بل مسألة هوى. أتلهف للهوى، نعم، لكني أريده هوى في منتهى التفاني. لست من هنا ولا من هنا، السعادة هويتي. أمشي والقمر على كتفي يحدثني عن الحنان والسخاء. أنا من كل مكان، قلبي صريح، لعمر لروحي، الحرية عمري. دعوني أتجول في الجبال والوديان، سلاحي المنيع الأمل ضد الطغيان. هل تشعر بصرخة المتمردة الغاضبة تتأجج في أعماقك؟ كل شيء مقدس عليه أن يتزعزع ويختلق من جديد. ها هي رياح التغيير قادمة تهب على الماضي. دعوني أصغي لتلك الهمسات الرقيقة تبدع على الوجوه الآلاف الابتسامات. بصفة أو بأخرى هنالك أشياء تجمعنا، برشفات متفاوتة كلنا نشرب من نفس جرعة الألم أو رشفة السعادة، لنبرهن أننا قادرون على التحمل. نمشي معا مقترنين أو مفترقين نحو مكان ما، نحو شيء ما، نحو شخص ما. كل ما نحتاجه ابتسامة، كلمة، أذن صاغية أو كتف صديق. القمر بضوئه الفضي اللامع ينير قلبي، وبخطاه الرشيقة يقود طريق هامسا. انضم إلى رقصة الأشباح، أضئ النور في أعماقك. تحمل الرياح في جعبتها أسئلة بلا أجوبة، نظام سجن الأمس واليوم الفاسد يطبع فينا اضطرابا مستبدا. هل نصغي لبعضنا البعض؟ هل نهتم ببعضنا البعض؟ رماد، أصداء، وعويل يندفع من حنجرتي، عويل ضد كل الأوامر أراها تعلو خفية. مخاوفنا هي الجدران الخفية.
يا معشر البشر، كفانا من قبح تسابقنا على زعامة مزعومة. امتثلوا، كونوا سحابة جريئة. هدير الرعد الساخط يشتد في الروح المتألمة. تمردا ازرعوا. هو الكون يوحي بصفاته، بألوانه، حي كل عنصر ليستجيب لدعوة الانتفاضة. أحس برعشة تجتاح جسدي، شوق الحرية يشعل ثورة في داخل ضد طغيان تلك اللحى، اللحى الشتوية المظلمة والدموية. أتمرد على تسلطها وأحتفل بالدفء الذهبي المتسرب من طيات تربة الصلبة. دعوا الضوء يتأجج.